هيلو البنات، فراسي غبرت عليكم لي فيديو كنحط غير لي شورت في يوتيوب. اليوم جيت لكم فيديو جديد، بغيت نشارك معكم هاد الخريجه اللي درنا. كيف ما كتشوفوا بديت لكم فيديو في البلاصه ما بينش الطريق. هنايا جينا حنايا لواحد لابيسين قريب على الدار، ماشي بزاف، يمشي 5 دقائق بالطوموبيل. جاي في وسط الغابه وزوين بزاف وخاوي. البلاصه فين ساكن انا ما فيهاش لا بيسينات، كاين غير هذا وجاي في الجبل. البلاصه ديالو جهه كيقولوا له طريق كوروكو، وماشي غير لا بيسين، فيه اوتيل، فيه ريستورون، فيه حتى لا صال ديال الحفلات حتى هي. المهم كبير بزاف صراحه. واحد البيسين زعما عمرني ما شفت بحالو، نقي بزاف. كاين هاد ليسباس هادي اللي خاصه بالعائلات، وكاينه ليسباس اخرى لي جون وصافي. هنايا كيفرقوا بزاف د الحوايج، ولكن هذاك ديال لي جون وداكشي ما مخدمين غير هذا. اصلا هذا الناس كيجيو له قليل، كيف ما كتشوفوا راه ما كاينش الناس